السلام عليكم بابا العيد. الله يحفظك اولدي. سيدي بخير. بخير. الله يعطيك الخير. كلشي لاباس؟ ياك الحمد لله. داير معنا. والله الا يرجع بخير. كلشي بخير الحمد لله. ياك ما حامية عندكم الوقت اليوم؟ الحمد لله على كل حال. الحمد لله. الحمد لله، الله يعطيك كي الخير. دايرين كاع بخير؟ الله يلي بخير، الله يحفظك بابا العيد. الحمد لله. دايرة التقليه اليوم؟ تقلية 40 درهم في الحد ديال ولاد الداحو عند لامين. عند بلامين. عند بلامين 40 درهم ها هي، والحيمات 70 درهم هاني هاللسان. اي الله يحفظك. وتحياتي لل clients ديالنا كاملين اللي يتبعونا. 6200. والكبده شحال دايرة بلامين؟ بدا كاين الغنمي، كاينه من 90 درهم حتى ل 100 درهم في الغنمي مع الريه والشحمه، وهذه ديال البقري الكبده والقلب هاني سيك الشحمه عند لامين فابور ها 3000 ريال هاني هزي. يبغى شحال ديال اخواني. اللي بغى شي حاجة راه معروف المعقول ولا مليون. راه ما كاين شي حاجة باش كما تعرفونا راه داكشي اللي عندنا هو اللي كاين. الله يحفظك ودابا. ومرحبا، الله يشافي الملك ديالنا. امين يا رب، الله يحفظك. وتهلاو في هذا الراجل حتى هو. الله يعطيك الخير. راه راجل زوين. الله يحفظك عمي الحاج، الله يحفظك وينجيك. تهلاو لينا في صاحبنا حتى هو راه بحال بادي، تعاونوا لينا معاه بالجيمات والقلوبه وشي تعليق يكون زوين. الله ينورك، الله يحفظك.